تاسي. وتنبردو داك الزعتر، وملي كنبردو كنبقاو نلويو ثلاثة لويات حتى اربعة وكنقطعو. يعني ما نديروش كثر منها باش ما يجيناش كبير في الحجم. باش ما يجيش كبير في الحجم. تبارك الله عليك، تبارك الله. وملي كنلويو كل قطعه كنديروه في البلاستيك الغذائي وكنديروه في المجمد، وتنخليه مدة ساعة في المجمد. وملي كتكون واحد اللاطه مدهنه بالزيت وكتقطعيه رقيق. نعم، يعني نقطعو باقي عجينه، هذا ماشي بحال اللي كيتعرق عاوتاني. لا، هذا ساهل، حسن داك اللي كيتعرق وخرج وهذه ما فيهش كاع ثمره. وشحال المدة اللي قلتي لنا نحطوه في الفريزر في المجمد؟ مده ساعة. ساعة. وكل واحد كل قطعه بوحديته. نعم. في البلاستيك الغذائي. باش ما يتلصقوناش مع بعض. تبارك الله عليك. الله يسلمك، الله يسلمك. يعني نقطعوهم رقاق. رقيق رقيق، كديريه في صفيحه مدهنه بالزيت وتدخليه للفران مده 15 دقيقة. 15 دقيقة في الفرن. نعم. ايوا ملي كيطيب كتخرجي وكتقدمي مع الكويس ديال اتاي والصحة والراحة. الله يعطيك الصحة وشكرا. يعني فقاس بطبيعة الحال بداك شوية ديال الزعتر راه غيكون من الاشياء اللي غتساعدنا على شوية باش تعطي ديك النسيمه الزعتر. لا هو انا كنبغيه، يعني ما عنديش مشكل الزعتر، بالعكس طعمه كيعجبني. عندي المكناس ان شاء الله، وعندي وني نسولك ونعطي لك على داري نصرفوا لك الطاقم كله. الله يبارك فيك نعيمه. دخله مكناسيه وسيحنا ان شاء الله، ودخله عيساويه ونقدم لكم الحليب والتمر. الله يسلمك نعيمه، الله يخليك، شكرا جزيلا.